توب نيوز، كل الجديد. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم توب نيوز. أولا اضغط على زر الاشتراك، ثانيا اضغط على زر الجرس ليصلك كل جديد، ولا تنسى اللايك إذا أعجبك الفيديو. هاد الحلوة استغربت انني لقيتها عند مراسم، تبارك الله عليهم، لانها حلوة ما بقاتش في المغرب، يعني قليله بزاف. هي الفلاليه وتبارك الله رائعه، وفرحت بزاف ملي شفتها حيت انقرضات بالنسبة لي انا في المغرب، ولكن لقيتها عندهم، تبارك الله عليكم. كاينش ما احسن من هذيك ديال المغرب. تبارك الله عليكم، هذا اروع اتاي، فيك يا دبي وفيك يا المغرب. تبارك الله عليكم شركة مراسم تنظيم الحفلات والزفات المغربية، مبدعين دائما، وحنا متعودين عليكم في الافراح هنايا top 1.